يا ترى تقول ايه عن نفسك؟ طيب النهاردة هنلعب لعبة، استنوا راحت، هيا هيا fuck، انا مش شايفة ما شاء الله. لعبة Roblox. ولكن شباب هسه ان لقيتوا قناتي متسكرة في اي لحظة، اكتبوا احمد 10 SPI، لانه احتمال تتسكر باي لحظة، فهذا هو اسم قناتي اللي راح اسويها انا سكرت القناة. لقيت شباب انها راح تتسكر، فحكيت خليني اعمل فيديو عشان ايش؟ انه اضمن حالي. اما شباب ما من اليوم هو new مدري كيف هاي اسمه، تحسوا هيك بده يشمطك لحسة يحولك فيها، هاي اسمه ال map. ف بدخله وبرجع لكم. okay خليني اجرب ايش ده. ابعد يلا، ابعد يلا من وش، تخليش كسر وشك يلا، ابعد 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 يلا من وشي، بتخليش كسر وشك بقى، ابعد يلا من وشي، بتخليش اكسر وشك دلوقتي. شباب ال map غريب بس حلو. القم. يا ابن ال... يا بت هديك تفة احرقك يا بت. هديك تفة احرقك يا بت انتي. بسم الله شو قوي. كمان شباب عشان نجيب skills. My god. Oh my god. طيب شباب خلينا نشغل غير لساننا. نشتري هذا اللسان. Oh my god والله غالي. okay. Oh my god. الخزعبلية. Oh my god ايش قاعد بتصير؟ اشياء شباب غريبة. يا إلهي ماذا جرى؟ يا لهولي ماذا أرى؟ يا لهوي يا شباب ايش قاعد بصير؟ لا فاهم ايش قاعد بصير، يفهمني. اديك لحسة احرقك، يلا امشي يلا. تشبه انه هو اللي اعطاني لحسة. شو؟ سمعتوا شباب؟ صوت. هي. يلا متحمس شباب اجرب skin ي. okay هديك لحظة احرقك يا بيت، هديك لحظة احرقك يلا. صدقني هديك لحظة احرقك يلا. الشباب، هدول الشباب الثاني الطويل. اديك لحسة حراك. يلا شايف عندي يلا الكل الزبالة ولا ايه؟ يعني انت زبالة بالنسبة لي. هديك لحسة خدها. خدوا دي. Oh my god شباب الناس قاعد بستفرغ. بس شباب شكلي بالبالتل. Oh my god قتلني. في كمان واحد. خد يلا هعلم عليك. يلا تعالى. يا للأدب يا للأدب بتلحس مين يلا. أشوف إن الجملة غلط. قفلته. Okay شباب أول مرة شباب بعرف واحد يعطيك 100. أنا كل هذا مش قاتل ولا واحد. هديك لحظة أحرقك يلا. أنا أعرف ده هذا بهدلته، مش ما فيش احترام للمعلم أحمد جبل. يلا انت وهو ولا ايه؟ يلا يلا موت. الله تعال يلا تعال تعال يا مسلم. أموتك يلا. هديك لحسة هحرقك يلا. ما تمشي يلا. عشان لسانك كده يعني هتضربني. لا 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 تعال. Okay يعني شباب باخذ بيزو اذا رميت حد باللافا. ولك لما تعول ادم زيك يا ادم. تعال خذ. في حاجة اسمها استئذان من عمك احمد. يلا يلا تضرب عمك. خد يلا تعال يلا خد دي. يلا يلا علوبي كلكوا كده علوبي علوبي دبدوبي. يا لهوي على الرعب الرعب. Oh my god شباب رعب رعب فيلم رعب. Face to face. رماني اتشويت. صدق الشباب ال map حلو والله. بس حلو حلو هيك والله. مش لما لا خلاص خلاص مش عايز حاجة. جيش الله الله يخرب بيت امك. يلا يلا ايش حرام. هاي كيف هاي كيف؟ لا بلا بوق بلا بوق بلا بوق. بسبح شباب، ما عليكم، بسبح story يا ملايين، ما عليكم. هديكم تف لحسة، هحرقك يالا، بعد تمشي يالا. صدقني اديك لحسة احرقك يالا فيها. بقول لك ايه ما تلحقنيش، خدي بقى. قلت لك ما تلحقنيش، قلت لك يا بت يا بت يا بت. Oh my God طيرني. مش قلت لكم ما حدش يلحقني؟ انا لما احكي اشي ليش ما حدش منكم بيرد؟ انا لما احكي منكم اشي ليش ما حدش بيرد؟ تعول تعالي يلا، ده انت عايز لحسة بقى. فايتني يالا. لحسة لحسة ليس. ايش يعني شباب الفن بالانجليزي؟ تصدقوا ما بعرف. تعال الله، خد يالا، ما انت انا بتخليني اكل زبالة. العقولي يلا بيصل. انا فين؟ انت مين وانا مين؟ انت ايه؟ تعال يالا، تعال. ما انت فكر لي حالك بقى الزعيم عشانك عمال بس تضربني. خد يالا. والله يا شباب تصدقوا يا شباب انه حلو ال map هيك، مسلي وممتع. Oh my God، لو كنت بستفرغ يلا الادب. شايفين شباب قلة الاحترام. عادي شباب، اللي ما يجهلنيش، اللي ما يعرفنيش يجهلني عادي، مش مشكلة، بس هعلم عليكم. تعال يالا، تعال يالا، انت ما تعرفش انا مين. خد يالا، بقول لك هديك لحسة حقك يالا. تقوم عامل ايه؟ بتعمل ايه؟ بتعمل ايه مجنون؟ Okay انسان الشباب الجديد، let's go. انسان شباب جديد، يلا طوله هذا اطول عشان نجرب مهارته. Oh my God شكلي شباب مهارته حلوة. Oh my God، oh my God، لازم اجربها، لازم. اول شي اللحسة، اللحسة بتطير يعني عادي. هديك نفسي شباب نجرب امي معي. اوعي وانا معاكي. عايم في بحر اللافا، عمال بقرب لافا. والله يا شباب ما قدرت اجرب. خد يالا، تخلينيش اقرب. لا لا ليه؟ القم حوالي شوع. صدقني لديك لحسة كده. اوبا اللحظة الفائقة يا جدعان. ما عليك ولا ولا مش عشانك ولا عندك اللسان الاصفر بحط رجل في تمك، يعني مش هحطها في حاجة ثانية. صفو نية. Oh my God. Oh my God. Oh my God. اديك لحسة يلا، هحرقك. ايش هاد؟ اسف شباب لو كان صوتي عالي، بس انا حاط سماعة. عايم في بحر اللافا، شط الملافة مليان. هديك لحسة، هديك يلا لحسة، اشويك يلا. اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ شوف شو بتعمل. وحطم للنفوس، لا يرحم على الصغار فقط يرحم الكبار. ايه ده؟ عايم في بحر اللافا، شط الملافة مليان. Okay شباب، شباب الاحترام ضاع. خد يلا، خد ولا، تعال هنا ولا، تعال ولا، مش لما المعلم احمد يجي استأذن قبل ما تعمل اي حاجة. انا ما قاعد بحكي مصري. تعال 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 ولا ولا، مش لما احمد يجي استأذن قبل ما تعمل اي شيء. صدقني يلا لا الحسك انت وهو. لحسة لحسة ستعلمك الأدب. صدقني يلا. والآن مع اللحسة الخزعبلية. هذا oh my god oh my god oh my god. السلام عليكم افكح يا لا لا كويس انا كويس بصراحة. لا لا عادي فيش شي متت بس متت يلا مش مشكلة عادي فيش شي يعني بس متت يعني ما في مشكلة. الاشياء الجديدة عشان تقلقي علي. بس سلمين انت على اختي زمان ما شفتها. بس عادي كل شباب free، كل free اسطوريا النبي، كل free اسمه هاي. هلا حياة هلاوات سلملي على الكلاوات. ايش يعني حابة السعيد؟ شباب هاي الشباب البنت لسانها كثير طويل. تضربيني يلا ولي. بعدوا بعد يلا. لا انا بلتي بتاعي 5. يلا يلا. Oh my god oh my god. لازم شباب اعرق انا. صار شباب ال map سهل تصدقوا، صار شوي صعب في صعوبة. Oh my god oh my god oh my god. قرب وقرب هذا. Oh my god. بس شباب تصدقوا اني مسحت فيه انه لساني وسخت فيه. لحسته كثير، بحس شباب لحسته انا اكثر من اللازم. شوفوا oh my god طيرني. تعالوا ولا oh my god طيرني والله. شباب هذا صار خوي. حط لي بوش طارني. تعال لو انت تاعك 5 بدك تنضرب. مالي يلا ولا يلا قلل الادب طير. يلا ليش انت جبان يا اخي؟ انت جبان. Oh my god متت حرام حرام يا شباب متت والله. كم حق لسان ال stone؟ 800 والله شباب مطول. شكلها عبال ما تجيب استريان ريال. يلا ولا ولا انا عند اللي بتشطر راح اموته. صح اني انا شوي تشطرت عليها عشان كان فار، ولكن ما علينا. انا انت انا حلال الي حلال وانت حرام. ايش رايك؟ تعال هدول ما noobs ايش قاعدين بيعملوا يعني؟ بيعززوا لك. طب خدها الا تعالوا لا ما انا ما حدش راح يفزع لك مني، لا ما noobs ولا غيره. يا قللت الادب عايز تضربني شباب، بدها تضربني. شباب ال point تاعه عالي، فلو قتلته Oh my god oh my god. شباب شباب راح اكل هوا على الهوا على الهوا هوا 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 فضح ابليس هوا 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 هوا. لحظة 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 لحظة، تعال خذ. يلا يلا يا شباب لحظة سكيني. هاد شباب قاتل 6، تخيلين قديش هذا لو قتلته قديش راح اخذ. مات ال point 6 مات. ليش معصب انا؟ معصب صرت انا، بدي اضرب كل، بدي اضرب كل العالم. خذها خذها يمين لا شمال شمال لا يمين يمين لا لا خد هاي ولا خد هاي معصب على زعلان خد هاي. oh my God oh my God ايش قاعد بصير؟ what? okay كشباب لازم احرك هسه. شباب بنصحك تجرب ال map، ال map هيك ممتع وحلو وفي هيك شوية طعمة بعرفش ليه هيك يعني لذيذ وحلو. يعني ممكن هيك تهدف اصحابك تشوف مين بيلحس الثاني اكثر. هاد شباب تصدقوا لعبة على ال skin لانه هو Venom، و Venom معروف عنه مطلع لسانه. حلو بعد ولا بعد ولا انا بس اللي بقتل هين. تعال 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 سلم لي على Free Fire يا اخي. my God صعوبة شباب. لا لا شباب تشوفون. ال point تاعي شباب الكل معرق علي. قاعد بحاول اضرب هذا شباب محترف كثير. انا قاعد الله يخرب بيتك cringe يا فيلم يا cringe الله يخرب بيتك. ايش هاد ايش هاد ايش هاد ايش هاد محترف محترف شباب مو كثير بصراحة. خد يلا هدك لحسة اطيرك يعني. يلا قلل ادب بترمي بترمي الزبالة فين يا قلل ادب؟ ترميها فين يا قلل ادب؟ معلش شباب. oh my God شباب Venom لا Venom المحترف Venom المحترف. okay شباب Venom ترى انحاصر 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 انحاصر. oh my God شباب طريقة لعبه هيك تحس انها تحس Venom الاصلي يعني مش هذا مش fan شو اسمه مش fan game شباب. نسيت شباب شو كنت من كثر شباب ما هو محترف. اكيد عيد شباب وضع الحجز القاتل. شباب انا بقد انا عندي شباب وضع الحجز القاتل. تعال اقتلوا اللي سارقه. تعالوا ولا bounty شباب تاعه 20 عالي هذا ال map يمكن من اصعب ال bounties. لاي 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 لاي. okay ما علينا. لاي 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 لاي. هديك تفه يا لحظة. تعال يلا يلا يا غدار يا ابن ال يا ابن الوع. عربي. oh my God. تعال تعال عشان العربي نحكي. ارضى بما رضي الله تعالى، بلاش تموت. مات شباب من زبالة. ما بدي شباب يموتوا زبالة. مين اصلا بيقدر اصلا يموت من زبالة؟ هذا السؤال. تعال يلا. حلو شباب، هو بده يطيرني عشان ايش؟ انا اموت، ولكن لما ما بيعرف ان انا راح اطيره عشان هو اللي ما تركز. الجهة. شفتوا شباب الحركة؟ طيب بصوا الحركة دي، بصوا بص حرام متت. شباب صراحة ال map هيك ممتع، في هيك لذة، فاهمين علي؟ ابعدي الله يخرب بيت امي. كارا الله يخرب. الله بس يوفقك يا كارو. تعال تعال يلا يا فينوم، يلا يا فينوم، يلا يا ابن الوشخة. عايز ايه؟ الشباب راح قام انتحر. يا شباب البوت ده 10، الله يرحمه. تعالى تعالى يا حبيب قلب. ايه ده؟ ايه ده؟ black hole، ثقب اسود. شو يا شباب ثقب اسود؟ يا شباب ثقب اسود يعني مستحيل. اشي صعب. ايش هاد؟ ثقب اسود يعني. تعال هديك لحسة، هحرقك يلا. بسم الله الحمد لله يا شباب اني ما وقعت. oh my God وصلت. هوا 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 هوا. معكم احمد شباب لتنظيف الارضيات. كيف حالك ولا؟ ازيك ازيك؟ عامل ايه؟ عامل ايه يلا؟ عامل ايه؟ اسمع سلم لي على المدام، تنساش اهم شي المدام. طب يعني شباب ما في يعني map غير هاد. شباب صراحة ال map ممتع صاحب ال map يعني ابدع شباب ابدع. map حلو هيك يعني مسلي. ابلع ولا لكم. هاد شباب ال bounty تاعه 5، خلينا نجلده. عليه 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 catch عليه. شو هيك شباب ما بصير ال bounty تاعه عالي. ما عاد كنت شو انا اضربه ضربة عشان ايش يطير وينحسب لي. انا بعرف الايام منه. okay. داري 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 داري. يلا وشني شو ايش رايك شباب ارجع على خضرة الزبالة؟ بحسها هلو لما تصير جانب ممكن تضرب فيها اكثر من واحد، على عكس هاي اصلا انا مش قادر اضرب فيها. مش عارف شباب انا راح ارجع بصراحة عن حال لقطة الزبالة. خلاص خلاص ارجع منيح. خلاص اصلا كويس. يلا خلينا نرجع نشتري stone. اللي عليها بكم؟ 1200. اوه لا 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 لا. okay شباب هاي شباب اخر قدرة راح نشتريها اول ما نوصل شباب الفيديو راح نلعب فيها شباب. معانا ثلاث اول ثلاث مرات. oh my God القدرة حلوة. اسكتوا انا لساني منحجر زي قلبي، ولكن انا يا شباب كلبي بحيل. اما لساني ما بحل، لساني بالحل. تابو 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 تابو. في حد طار منه؟ ما اتوقع. انتحر قصدي انبحر كيوتيوب. انا حكيت انت هاي بالغلط. انت احضر ليش المقطع تحية امك. ايوه طير بقى. تارو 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 تارو. ثم انتبه. هيك يا حبيب الله. okay خلينا نكمل. بعد اخر اشي صار متت. هاي شباب الموتة ما تنحسب. حلو، انا مت موتة، فهاي الموتة شوي مت لانه وقعت الغلط يعني. شو اللعبة والله يا شباب انا حالي شباب اصلا مش حابة اخلص المقطع. oh my God، هاي تاني موتة دي شيء. كل شباب لسان له طبع، بدك تعرف كيف تلعب في الطبع تاعه. لسان الحجر بس احلى شباب لسان بالنسبة الي. الله ياخذ. okay شباب هاي الموت شباب لسان الزبالة افضل. بهيك بحسه يعني تأثيرات، يعني كذا واحد تأثيراته قوية. بالعكس يعني بس كثير. مبروك عليه. شباب انا احاول شوي بس انا شوي بدي اضل ورا البنت انها لازم تنشال. ابعد شباب انا شوي لاج. جابها؟ لا ما جابها. تعال البنت شباب تعال. okay اركز عليها. باخذ شباب هي حذرها كبير كثير. بسرعة جابها جابها ابن المرة المحظوظة. شباب قاعدة بتصير فايتات أسطورية. فين تشوفوا يعني فايتات ولا أروع. أنا شايف صراحة. oh my God متت. okay فبس شو بدنا نخلص نهاية الفيديو. أتمنى يكون عجبكم. راح ينزل لكم هذا الفيديو على الساعة 8. اللي ما كان نازل على الساعة 8 تعالوا رجعوني و.